يعني حطوا بيها أشياء حطيتها. I wrote everything down on a paper, then I bought everything, then I made it. يعني أني كتبت كل شيء بالورقة، شلون ما حكوا هم، شلون ما قالوا لي، اشتريتها وسويتها. بس هاي أول مرة دا أجربها. هم شلغم هذا الأبيض، إيه شلغم. فأني بصراحة يعني ما أكلتها، بس طيبة. طيبة بالشلغم. الشلغم الأبيض ما كنت متصورة يعني طيب. Wow wow. طيبة.